تسامى بالفكر والوعي شعار للعمر، بغد نحكيه ليحكينا، يا كون اسمعنا واصطبري، إن رحب الفكر تسامى. طبعا نقوم الآن بإجراء امتحانات النصفية للعام الدراسي 2022-2023 في جميع مدارس بيت السلام، حيث قمنا بالتحضير الجيد لهذه الامتحانات ونقوم الآن بمتابعتها، وقد راعينا الظروف الصعبة لجميع طلابنا في هذه المناطق. أسأل الله عز وجل أن يوفق جميع طلابنا في هذه الامتحانات إن شاء الله. أنا طالبة كوثر محمد العلي من قرية بيت السلام، منقطعة فترة طويلة عن الدراسة، والحمد لله الآن عدت وعم تابع بالصف التاسع. الآن عم نقدم نحن امتحانات الفصل الأول بمدرسة بيت السلام، وإن شاء الله متأملة إنه أنجح وأتفوق إن شاء الله، وبالتوفيق للطلاب جميعا. العقل تسامى بالفكر والوعي شعار للعمر، بغد نحكيه ليحكينا، يا كون اسمعنا واصطبري، من نبع علوم مختلفة نهدي قلما نكسب حرفه، وترى الدنيا منا خيرا ونبين للعالم هدفه، من نبع علوم مختلفة نهدي قلما